جايك بطلب، سنة كاملة ادور لي على بنت حلال ما محصل. هن صح موجودات، بس شلون احصلهن؟ سمعت عندك اخوات واريد وحده منهن. خادمك، تدلل، بس اكو مشكلة بسيطة صغيره. شنو المشكلة؟ انا عندي اثنين اخوات. زين. وانت تدري. وحده سافره وحده مو سافره، فانت راح تشوف بعينك. تمام، هسه هن موجودات هنا؟ موجودات، هي موجودات. يلا روح نشوفهن واختار لي وحده. يلا مشينا. قدم لك سوسو ولولو. والله صراحة اثنينهن على راسي واتشرف بهن، بس ان شاء الله يومين وارد لك خبر اقول لك من اللي اختارتها بيهن. يا عمري، وانا بخدمتك. فدوى قلبك، ما سعود. تقصر. الغالي، اذا انا ما اعطيك مرة بعد منو يعطيك؟ بعد عمر ربي. عمري عمري، دلل دلل سعودي. والله هاي سالفة يراد لها عمر، لازم اساله واخذ رايه. عمر، شلونك؟ حبيبي ابو سعود، شلونك؟ اليوم جاي اخذ رايك بشغله ودايخ بيها. قول خادم. انا تدري ادور لي على مرة اريد اتزوج. صاحبنا حمندلاوي عنده اثنين اخوات، وحده سافره وحده لابسه عباية. فخيرني بين وحده منهن. انت برايك منو الزينة؟